حبيبي، كنت تلعب؟ هذا ابنك؟ شلون؟ العفو عم، اعذرني بس ردت اسال يعني. اي هذا ابني مصطفى. دير بالك عليه، علمه يا ربي، ترى الوقت مو خوش وقت عم. ان شاء الله ربي، هو الوقت تعبان. تقدر توصي امها بالبيت دير بالها عليه، اللي يطلع منا هي موجودة دائما بالبيت وياه. ان شاء الله اوصيها. يلا ابويا قل للجد خلي نروح. يلا يلا ابويا خلي نروح هم. يلا وين؟ خلي نروح للبيت. بيت؟